عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامج لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 513، وهذه هي الحلقة الأخيرة في مقدمة عن الصلاة، ونتوقف فيها مع الضالين الذين ينسبون أنفسهم إلى القرآنيين، ويقول لك إن الصلاة 3 بس. وإحنا تعرضنا لهذا في حلقات، يعني في مقالات خاصة عن الجماعة الضالين دول، ونحن لا نسمح على الإطلاق في موقعنا بأن أحد منهم يجي يكتب ويتكلم بهذا الكلام الهجس، يعني يقول لك الصلاة 3، أو يقول لك بعضهم يتطرف يقول لك يعني ما فيش صلاة، إن صلاة أن أنت تقرأ قرآن، والصلاة الصوم أن أنت تقرأ قرآن، وبعدين ما يقراش القرآن. هو الوضع إيه؟ الوضع إن ناس لما ابتدينا نهاجم البخاري ونهاجم الكهنوت الجاهل اللي موجود، فابتدى ناس يرون أنفسهم أن هم أعلم من الجهلاء اللي هم المشايخ بقى، يعني شيخ الإسلام، شيخ الأزهر، ومش عارف إيه وفلان. الناس دي كلها طب ناس جهلاء جدا وما عندهمش فكرة عن القرآن. فدول ناس بقى ابتدوا يدخلوا على القرآن بدون فهم بدون استعداد، فيجي يقرأ آيات مش لاقي فيها الكلام ده، فقال لك بس يعني ربنا قال ذكر صلاة الفجر، ذكر صلاة الفجر وذكر صلاة العشاء، يبقى هم دول. وبعدين قال لك ده من كذا لكذا، الهمشي طلعوا بقى باستنتاج ان الصلاة 3 بس، ويقعد بقى يجمع في الآيات إلى آخره، عشان خاطر هو أصلا مش كان بيصلي، أو مش مهم عنده الصلاة، أو الصلاة تقيلة على قلبه، لأن ربنا قال ونال كبيرة إلا على الخاشعين. فابتدى بقى من مزاجه ومن هواه ابتدى يخترع صلاة، يقول لك دي هما 3 بس، أو يقول لك ما فيش صلاة، هي الصلاة هي ذكر، إلى آخر الكلام ده كله. طبعا ده تشريع بالهوى، ودول ناس جهلة، لا هم فاهمين مصطلحات القرآن، ولا فاهمين منهج القرآن في التشريع، ولا فاهمين حاجة. دول ناس هواه يعني غير، ليسوا متخصصين في علوم القرآن، ليسوا راسخين في العلم، وهواه من الهوى، ان هو له هوى ان هو يعني يشرع ان الصلاة كذا خلاص يعمل كذا. ودول بقى يعني كانوا مثلا سنية، أو كانوا شيعة، أو كانوا كذا، أو كانوا ملحدين، أو كانوا كذا، يعني كانوا في جيب الشيطان الشمال، فجيب الشيطان راح حطهم في جيبه اليمين، يعني انتقلوا من ضلال إلى ضلال. وده بيفكرنا في الآية 17 من سورة الأعراف، اللي هو توعد الشيطان أبناء آدم فقال ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. يعني مش هيفلتوا، هم طلعوا من ضلال من هنا راحوا طالعين في ضلال تاني. إذا كان الصوفية بيشرعوا لأنفسهم، والشيعة بيشرعوا لأنفسهم، والسنيين بيشرعوا لأنفسهم، فدول أيضا راحوا جايين في موضوع الصلاة وشرعوا لأنفسهم. احنا هنسأل أسئلة محددة على اللي قالوها عليهم دول. يعني اشمعنى 3 بس؟ طيب إذا كانت 3 بس، وإحنا طبعا نحن نصلي ال5 صلوات وبنفس الهيئات وبنفس المواقيت، وبعدين إحنا حاجات نخالف فيها المحمديين. حكاية التشهد عندنا هو التشهد شهد الله وأنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وحكاية إن القصر في الصلاة لا يكون إلا عند الخطر، مش واحد مسافر رايح طنطا يوم يقصر الصلاة أو كذا، أو عند يعني كما جاء يعني إن الواحد يصلي قائما جالسا راجلا إلى آخره، لما يكون في سيارة مش عارف ينزل، لما يكون في طيارة، يعني كما جاء في القرآن الكريم. هم طبعا الفقه السني غير كده يعني. نحن نصلي الصلوات ال5 ونحتكم في التواتر إلى القرآن الكريم، وبهذا
حكاية التحيات الهجص ديت بنرفضها، وحكاية ان انت تقصر الصلاة في سفر همبكة، ده احنا بنرفض هذا. وهم من هذا وذاك اننا نعتبر الصلاة وكل العبادات وسيلة للتقوى. يا والناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. فكل العبادات وسائل للتقوى، الصلاة والصوم والحج. والصلاة وسيلة يعني لأنها تنهى عن الفحشاء والمنكر كما جاء في سورة المجادلة. لكن نرجع لأصحابنا دول ونقول لهم يعني إذا كانت 3 فقط وإحنا بنصلي 5 وأنتوا بتصلوا 3، طيب الذي يتحرى رضا الله مش ياخد الجانب الأسلم؟ أنت بتقول 3، طب ما تخليهم 5 وتصلي 5، يبقى هو أنت كده على فرض إن هم 3 بس، يبقى أنت زودت 2 وبقيت في الأمان. لكن لما تكون 5 تيجي أنت تصلي يبقى أنت ضعت. وربنا سبحانه وتعالى قال يعني قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل من هو في شقاق بعيد. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به، ده يعني الأولى في سورة فصلت الآية 52 والثانية في سورة الأحقاف الآية 10. يعني ما تسأل نفسك لو كانت الصلاة من عند ربنا وهي 5، يبقى أنت لما تعملها 5 يبقى أنت بقيت في الأمان. لكن تعملها 3 يبقى أنت ضعت. يبقى إذن الواحد اللي هو بيخشى ربنا سبحانه وتعالى، على فرض ان الموضوع الصلاة في اختلاف، يبقى الواحد بيختار الأسلم انه يصلي ال5 صلوات، مش يجي يقول لك لا ده هم 3 وكده بضاع. يبقى في الآخرة بقى كما قال سبحانه وتعالى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن. تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.